السلام عليكم ورحمة الله غالياتي، واش أحوالكم؟ هذه أول مرة نشارككم في قناتي، حبيتها تكون إن شاء الله خفيفة ظريفة. la vidéo تاع اليوم حبيت نعطي لكم بعض من مشترياتي. أول حاجة بديت بها هو المصحف الكريم، باه نذكر نفسي ونذكركم باللي رمضان ماشي غير مشتريات بل عبادة وراحة قلب. تاني نوجدوا لرمضان وما ننساوش نوجدوا الأهم هو العبادة. ربي بلغنا رمضان ونكون فيه من الذاكرين يا رب. تاني حاجة شريت هذا المفرش تاع الطاولة المنسوجة، شريتها هي ديكور وفي نفس الوقت تخدم خدمتها، يعني هي للتزيين وللطبخ، عملية والاستعمال اليومي، يعني تقدري تحطي فيها تاني حاجة سخونة ما تخافيش على الطاولة تاعك. والمفرش هذاك شريته ب55,000. شريت تاني هذا chope للمشروبات، للقهوة ولا أي مشروب ساخن، خاصة chocolat chaud اللي أنا بزاف من عشاقها، وإن شاء الله نعطيكم واحد la recette بزاف بزاف مليحة. هذا شريته ب100,000 تاني. هذه كما راكم تشوفوا غالياتي تاع ال machine à laver، على بالكم هذه كما جات سبه برك تاع رمضان خرجت شريتها. كل مرة نقول لازمني نشريها لازمني نشريها، كي كتب ربي شريتها. عندكم les moules هادو تاع ال flan، كاين الكبار وكاين الصغار. انا شريت الصغار هادو شريتهم ب30,000. كاين تاني الكبار هادو راهم اشكال وانواع والوان كيما تحبوا. هادو ما خرجوش العام هذا، normalement خرجوا عندهم بزاف. كل مرة نقول نشريهم، كي جات l'occasion تاع رمضان الكريم قلت نشريهم ان شاء الله. تقدروا ديروا فيهم ال flan كيما تشوفوا، تحلوا ديروا فيهم ال flan، تعاودوا تقفلوا تحطوهم في المجمد ولا في الفريجيدير، تنحيو كي يجمد ويخلص تنحيو هذيك اللي مدايرينها من فوق، يهبط معاكم ال flan جامد ولا اي كريمة تكون جامدة وفيها la gelée اللي تحافظ على الشكل تاعها. هذه بزاف بزاف مليحة باذن الله. تاني رايحة ندير لكم بها des recettes، كل مرة نديرو بها حاجة، مانيش رايحة ندير لكم بها غير ال flan، عندي بزاف اقتراحات باذن الله، كل مرة ندير لكم بها حاجة باذن الله تعالى. البنات سامحوني، كاين اللي شفيت على السومه تاعهم راني نقول لكم عليهم، وكاين اللي والله ما شفيت، يعني سامحوني. دخلت لشحال من بلاصة يعني تخربط. هادو تاع المكسرات وتحطوا في الجنب تاعهم الفنجال تاع التاي، والله كاين تاني اللي على طاولة الإفطار يحب يفرق الصيام بالحليب والتمر، تاني تقدروا ديروا كاس صغير تحطوا قدامه التمر، ولا في السهرة تحطوا المكسرات والتاي. هادو شريتهم ب10,000 الواحد، شريت زوج فقط، شريت واحد ليا وواحد للزوج. كاين اللي ال matière تاعهم تكون خفيفة ما تقدريش تغسليها، وكاين اللي سهل الغسيل ويبقى كيما راهو. هنايا البنات، هادو les soucoupes، هادو les soucoupes اللي راهم دايرين حاله، راهم tendance العام هذا، الدنيا كلها راهي بهم، surtout تاع ال cœur، هذا تاع ال cœur وتاع الورده، الغاشي كلها راهو بهم. فيهم 6. شوفوا هادو يصلحوا للمكسرات، يصلحوا لل flan عفوا، يصلحوا للكريمات البارده، للتحليات، يصلحوا كلش. كاين اللي راه ب50 وكاين اللي ب100، بصح راهم نفس ما كانش فرق بيناتهم، خلاص راهم نفس الحاجة. انايا كنت من قبل راح نشريهم ب50,000، ومن بعد ما كتبش ربي المرة هذه كي رحت نشريهم لقيتهم زادوا غلاو، تالمو عليهم الطلبيه بزاف، راهم عادوا ب100,000، تحتمت عليا نشريهم معليش لرمضان. هادو تاني الكيسان شريتهم ب75,000، فيهم 4. انا déjà راني عندي من قبل، عندي كيسان تاع رمضان déjà شريتهم العام اللي فات بقاولي. وشو هادو شريتهم للاستعمال اليومي، بزاف ملاح، solides يعني ما شاء الله. كنت نشري من قبل الخفاف مع نبدا نغسلهم بعد يتكسروا، هادو بزاف ملاح. شريت القرطله هذه تاني، الخبز المطلوع، خبز الدار، دوكا جاينا رمضان. بما ننساش غالياتي قرطله هذيك راني شريتها ب75,000، كي نتذكر السومه راني نقول لكم. شريت تاني الصحونه هادو، يصلحوا للمكسرات في الاعياد، تحبي تحطي فيهم تاني الحلويات. الوحدة شريتها ب32,000 كما قلت لكم، شريت 3. انايا نستعملهم في رمضان تاني، نحط فيهم les salés، نحط فيهم كاش ما ندير هكا حلويات رمضانيه، كاش ما ندير exemple صامصه، امورات نحتاجها في السهرات رمضانيه بزاف. وتاني تقدروا تستعملوها الاعياد. الحاجة اللي تعجبني فيها انه كي تغسلوها تبقى كيما راهي، ما تبدلش عفوا الصبغه تاعها. بلا ما ننسى شريت لبنتي ال transat هذا، راكم تعرفوا باللي رمضان مع التربية مع الصيام مع العبادات، وبنتي مازالت صغيرة يعني تهزان، من الاحسن شريت لها هذا ال transat نحطها فيه ندخلها الكوزينة وراهي مقابلتني حتى نكمل شغلي. وفي الاخير نقول لكم ان شاء الله فيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، ما حبيتش نطول بزاف في المشتريات والفيديو، وان شاء الله تشوفوني في فيديو قادم مع اول طبخه رمضانيه ولمسه ميلينا. ترحب بكم حبيباتي والى اللقاء.